السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في الفيديو ده هنشرح إزاي تعمل سخان مية. تمام. نجيب شمعة شكل ديت. الشمعة ديت هتلاقيها موجودة في محل قطع غيار الأدوات الكهربائية، بتبقى مكونة من كليبسين اهمت. تمام. وطبعا الخرم ده علشان ندخل فيه الترموستات، الماسورة بتاعة الترموستات، وبتبقى معزولة. تمام. الشمعة ديت هنجرب إذا كانت سليمة ولا لأ. هنجربها إزاي؟ هنجربها على السيريا اللي احنا كنا عاملينها، هنشوفها بتكهرب ولا لأ. كده هي بتوصل بس ما بتكهربش، يبقى هي كده سليمة. تمام. بعد كده هنجيب الترموستات. ماشي. الترموستات ده مكون من ايه؟ مكون من كليبسين اهمت. ده دكر بتاع الكليبسين، دكر بيدخل في الكليبسين ده اهمت. تمام. ودي الماسورة اللي بتدخل في المكان هنا. تمام. والترموستات من فوق اهوت مكون من الخرمين النحاس ده اهمت. دمت الخرمين ده اهمت بيبقوا لللمبة اللي هي بتقيد وتفصل مع الترموستات، مع المية. يعني المية ما تسخن والترموستات يفصل، اللمبة دي بتفصل. تمام. ودمت المسمارين اللي هما مرتبطين بدكر الكليبس ده همت اللي بيوصلوا كهرباء للشمعة. تمام كده. المؤشر ده بنظبطه على حسب السهم ده كده بيتك اهوت قبل الصفر، يعني في المكان ده. يعني بعد التكة يبقى كده فاصل، بعد التكة كده يبقى ايه كده شغال، قبل التكة يبقى فاصل، بعد التكة يبقى كده شغال. اخره 80 اهوت. تمام. هنركبه ازاي؟ هنركبه زي ما قلت لكم كده، ندخل الماسورة في الفرن كده ونضغط الكليبسين. تمام كده. كده هو ركب. ماشي. الشمعة دي طبعا ممكن تركب على سخان مية، ممكن تركب على خزان كبير، تركب 3 شمعات ولا حاجة. بتروح عند الحداد وتقول له يعمل لك صامولة للشمعة دي. تمام. وبتركبها لك صامولة للشمعة دي، بتركب لها الجوان ده. تمام. بتركب لها الجوان ده كده. ماشي. وانت بتركبها وانت بتركبها طبعا الجوان ده بيكون بنسبة 50% لمنع المية. انت بتعوز السن الأبيض كله بوية، بتحط عليه بوية. وأول ما تنشف، أما تربطها بقى وتنشف، عمرها ما تنزل مية خالص. تمام. فالجوان ده ملوش أهمية أوي، المهم بس لازم تحطه لأنه بنسبة 50% مبينزلش مية، بس البوية هي اللي بتظبط يعني في الحاجات دي، متخليش المكان ده ينزل نقطة واحدة بس. تمام. كده احنا جهزنا الشمعة اللي هنربطها في الخزان أو نربطها في السخان، بحيث انها تسخن لنا في اي مكان ميه. تمام. هنوصلها ازاي بالكهرباء؟ هنيجي على المسمارين دول ونفكهم كده. هنجيب الفيشه هي بالسلكين. ونوصل في المسمارين اهو. تمام كده. كده احنا وصلنا الكهرباء. دي دايرة الكهرباء بتاعة السخان. ايه رأيكم لو عايزين مثلا نعمل بقى زرار؟ هنقطع طرف من الفيشة هنا، الطرف ده اهو نقطعه كده ونحط زرار. عايزين نحط لمبة، هنعمل ايه؟ هنحط لمبة باور دائمة، هنحطها على طرفين الفيشة، يعني هتاخد من الفيشة على طول. تمام. ديت هتقيد على طول. طب واللمبة اللي بتقيد وبتفصل هنحطها في الخرمين دول. ماشي. هنحط السلكين في الخرمين دول ونقوم رايحين حاطين عليهم عود كبريت ولا حاجة بحيث ان هو يثبتهم وخلاص. تمام كده. نجرب كده. كده الشمعة بدأت تسخن تدفى. تمام. لا بس لازم تكون في المية عشان ما تفرقعش. تمام. هناخد شرح عملي على السخان ده. دلوقتي ده سخان معانا اهوت. عايزين نفك
عايزين نفك الجزء دوت. هنفكه ازاي؟ هنجيب مفك لبنة والخرم دوت نفك المسمار. ماشي تمام. بعدين هنيجي نشوف الكلمة ديت، هنلاقي السهم الاتجاه ده اوبن والاتجاه ده كلوز. فهنعمل الناحيات يبقى كده اوبن. كده احنا فكينا السخان اهو. دلوقتي التوصيلة عاملة ازاي؟ التوصيلة فيه فيشة اهي، السلكين بتوع الفيشة اهم، السلكين داخلين على طول على الترموستات اهم، تمام. واللمبة اللي هي بتاعة الباور دايما اللي هما السلكين البيضا همت داخلين على الترموستات على طول. اللمبة اللي هي بتفصل وتشتغل، شوفوا محطوطة ازاي، محطوطة ازاي، السلكين بتوعها همت داخلين في الايه، في الجزئين الخرمين اللي هما النحاس اللي انا قلتلكوا عليهم، تمام كده. والترموستات كله على بعضها، تمام كده. وديت الشمعة، ديت الشمعة دي بلاستيكة بتفصل ما بين الترموستات وما بين الشمعة، ماشي. كده عرفنا الأعطال. الشمعة بتبوظ إذا كانت بتكهرب، والترموستات بيبوظ إذا كان فاصل، السخان فاصل. طبعا الزرار ما بنحاولش نركب الزرار عشان الزرار من السخونية بيسيح، تمام. بنركب اللمبات والفيشة بس. وظبطان الترموستات طبعا زي ما قلت لكم كده، قبل التكة بيبقى على الصفر فاصل، بعد التكة بيبقى ايه، تبدأ تعلي درجة الحرارة لحد ما توصل للآخر 80 درجة مئوية أو قبلها بشوية، تمام. طبعا بنفك الشمعة بنركبها بالجزء ده، الجزء ده هو بيدخل كده عشان نركب الشمعة، ده المفتاح بتاع الشمعة. عشان تكونوا استفدتوا، ولو في أي حاجة صعبة بالنسبة لصيانة السخان مفيهوش غير الشمعة والترموستات وتوصيلة الكهرباء، أنا قلتهم لكم اهوت، وأتمنى إنكم تكونوا استفدتوا، وأشوفكم فيديو تاني. مع السلامة.